أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. على طلبكم رح نعلمكم اليوم كيف تحفظوا الذرة مع الفريزر ومن دون الفريزر. بس قبل ما نبلش بوصفتنا بدي أذكركم إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا دغري واعملوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. بالبداية رح بلشكم بأول طريقة لتفريز الذرة واللي هي من دون الفريزر. رح نقص الذرة بالطريقة اللي شايفينها، من بعدها منعبيهم بالمردبين الكيلو. منزيد نص ملعقة صغيرة من السكر إذا عبالكم فيكم ما تزيدوا سكر أبداً، ومن بعدها منزيد له مي. منغمر المردبين بالمي ومنسكره كتير منيح. برجع بحطهم بالطنجرة بالطريقة اللي شايفينها، يعني بالقلب لازم يكونوا، وبعد بالطنجرة كلها سوا مي. من بعد ما نعبيها وننطر تغلي منيح. من بعد ما تبلش تغلي بننطر 6 دقايق على القد ودغري بنطفي تحتهم. من بعدها منشيلهم ونتركهم كمان على القفة بهالطريقة. منحطهم لتاني يوم، بعدين بتحفظوهم بالخزانة. ننتقل للطريقة التانية، منعبي الطنجرة كلها مي وننطر لما تغلي. منزيد ملعقة كبيرة من السكر ونص ملعقة كبيرة من الخل. نرجع منضيف الذرة، ننطر 6 دقايق على القد عليهم. من بعدها منشيلهم ونحطهم بالمصفى. ننطر الذرة تنشف منيح من المي. من بعدها بعبيهم بالكيس بهالطريقة وبشيل منهم الهواء وبسكرهم منيح ودغري بحطهم بالفريزر. بهالوقت رح يبين عندكم فيديو كيف تقدروا تحفظوا كل أنواع الفواكه، وفيديو تاني كيف تقدروا تحفظوا اللوبيا. فوتوا احضروهم كمان كتير رح يعجبوكم.